وين الأورجانس؟ كل يوم بيتعرض المسعفين لأمراض معقول ينعدوا منها. كرمال هيك كتير مهم يحموا حالهم من خلال استخدام الكفوف والماسكات. جينا اتصال على المركز، مريض كبير شوي بالعمر، عنده مشاكل بالتنفس وعنده عمل برونشيت. فكرمال السيفتي تبعنا وكرمال السيفتي تبع المريض، مشان هيك عم نحط الماسكات ما يعدينا ابدا. وصلنا المدني. عمليات المريض عامل برونشيت وضيق نفسه، فبيحطوا له المسعفين أكسجين وبيكملوا فحصهم ليعرفوا إذا عم بيعاني من عوارض تانية. ضيق نفسك؟ ايه صحة اوكي يلا ما تعطل هم. رقيقة شوف مثلا استاذ بطلب منك تاخذ نفس غريق من منخورك وتكب من تمك على مهلك. إذا نحن بنهديك وبنجلسك وبتصير قاعد تتضايق؟ يا كتير منيح. يلا رح نمشي نحن على المستشفى، رح نحملك نقعدك على كرسي. اوكي رح تكون مربط، المهدى ما نقدر نمشي. حاسس بدوخة شيء؟ حاسس بدوخة؟ اقعد على الكرسي هذا الوارد عندي الجامعة مش الحال استاذ؟ كتف ايديك عمو، كتف ايديك وما تخاف استاذ. وستة 294. ميتين وستة 294. يعطيك العافية، تركنا بالكالة السكور. إذا بدك تستفرغ جوة هيدا الكيس. حط هذا على الجنب. يلا وصلنا.
مثلا جاي عنده حراره ضيقه نفس وتشرب برد وسعله مزمنه حاليا صار لها تقريبا 3-4 ايام. فوتناه جابوا الصليب الاحمر حاطين له اكسجين مراقبين له ضغطه ومراقبين له الاكسجين بالدم. بلشنا له انتبيوتكس هون بالارجنس وطلع على سنه تنصيف كرمال مرض. نحن عرفنا برونشيت، اخذنا احتياطات، حطينا ماسك، حطينا جون ان كيس طلع بوشي شيء اكثر من هيك اذا الاهل ما بيعرفوا. الكا وصلنا عليه حس بضيق نفس وعنده مشاكل برونشيت، فحطينا له اودو وكل الوقت على الطريق عم نراقب له نسبه الاودو بجسمه. كان كا ستاب، نسبه منيحه بجسمه الاودو وما لقينا ولا صعوبه لحتى لما وصلنا على المستشفى. نحن بالصليب الاحمر قسم كبير من شغلنا هو الحمل. في عنا مشان هيك عنا كذا تكنيك بالحمل كرمال نحمي حالنا ونحمي المريض وما نأذي ظهرنا. التكنيك اللي استعملناها اليوم هي حملنا بالحرام اللي كان نايم عليه المريض، نقلناه على البرانكار تبعنا كرمال تكون اكثر سيف له وسيف لنا ويصل باسرع وقت ممكن على المستشفى. المسعفين بشغلهم اليومي بيتعرضوا لكتير امراض. بهالحاله في عنا برونشيت، ضروري ليحموا حالهم يلبسوا ماسكات هن عم بيتعاملوا مع المريض كرمال ما ينعدوا وينقلوا هالمرض لمريض تاني.